Donc, c'est la dernière partie. Donc, on a déjà vu في le tronc commun ce qu'on appelle l'équation horaire, المعادلة الزمنية. وكنا شفناها المعادلة الزمنية لواحد التجربة ديال واحد القطرة كتكون نازلة في واحد المخبار مدرج، وكنا درنا المعادلة الزمنية ولقينا بأن la nature du mouvement c'était un mouvement de translation rectiligne. Maintenant, on va étudier l'équation horaire du mouvement de rotation uniforme. ولكن دابا ديال من هاد المعادلة الزمنية ديال الروتاسيون، وهذيك المعادلة الزمنية كتكون مديفينيا فين بالنسبة لليونيفورم، حقاش ما كانتش يونيفورم غتكون معادلة أخرى. هذيك المعادلة الأخرى فين نشوفوها في الباك ماشي دابا. دونك on considère un solide au mouvement de rotation uniforme. هاد الشكل اللي كتشوف شنو عطيني واحد المسار. هاد الدائرة هي المسار ديال واحد النقطة. النقطة شنو كدير؟ هادو اللي كتشوفو منها هاد البوان A و M0 و M1 هادو هما لي بوزيسيون ديال داك البوان اللي خديناها من السوليد. ها النقطة الأولى. النقطة الثانية راه عطينا واحد الروبير هنايا كنخدم عليه ضروري ومؤكد. لاحظ معايا بالنسبة اللي مهم جدا هو خصك تاخد الأصل لوريجين. بالنسبة لوريجين دي زابسيس الأصل ديال الأفاصيل هو A، لكن لوريجين دي طات الأصل ديال التواريخ فين كاين؟ شوف فين حطيناه في لابوزيسيون M0. نورمالمون حنا شفناه في الأول دي لو ديبي شفناه كيكون هنا تي 0 تيكال 0 هنا، مي ماتنو كاين هنا. هادو شنو كيتسماو الشروط البدئية لي كونديسيون انيسيال. هادوك لي كونديسيون انيسيال سو امبوزي بار ليكزارسيس، كيفرضهم عليا التمرين، سي با موا. كيكونوا هادو كيتبدلوا اشاك فوا. دونك quand un point de solide passe de la position M0 à la position à la position M0 في التاريخ T0 égale 0 comme nous avons dit à la position M à la date T. نرجع شوف معايا هاد لو بوين M اللي جات من هاد لا بوزيسيون سو ديبلاس لهاد لا بوزيسيون M ياك، حبسات هنا دارت لاري. التاريخ T0 كيساوي 0، التاريخ هنا كيساوي تي. دونك إلا جيت درت لا فيتاس، هنا فيتاس غتكون هنا سي لا فيتاس موين. هادي ماشي لا فيتاس انستونطانية، هادي لا فيتاس موين، هي دلتا تيتا على دلتا تي. كندير لاري تيرمي لفاه هو هذا في هاد لا بوزيسيون. دونك نقدر نقولك انا هي لونغل، غنشوف لونغل اللي كتكون في هاد لا بوزيسيون هي هادي، هي تيتا راه اورينتي ياك تيتا، ولونغل اللي كتكون اسوسيي لام زيرو اللي مرتبطه به هي تيتا زيرو. والمدد الزمنيه عندي تاريخ تي وهنا زيرو. دونك هاد المده الزمنيه خصني نعرفها هي شحال، هي تي ناقص زيرو. دونك بالنسبه للزاويه دلتا تيتا هي تيتا موان تيتا زيرو. دونك على نقدر نقولك سي تيتا فينال موان تيتا انيسيال، وهذه تي فينال ناقص تي انيسيال. دونك سي تي موان تي زيرو سي تيتا موان تيتا زيرو سور تي. دونك شنو اللي جديد عندنا؟ انه اللي جديد ان لوريجين ديال لي طون خديناه زيرو ياك، ولكن لوريجين دي زابسيس ما خديناش زيرو. تيتا زيرو كاينه نورمالمون خص تكون هادي زيرو ماشي زيرو. كنحاول شنو كنجبد من هاد ليكواسيون اوميغا كتساوي تيتا موان تيتا زيرو كو ديفيس تي. جو في اسايي دو ديغاجي تيتا. هاد تيتا هادي تيتا سي اوميغا تي بلس تيتا زيرو. دونك هذا سي لا ريغل دو ماتيماتيك فاسيل نجبدو ديغيا. كنلاحظو بان هاد تيتا باش كتعلق تيتا زيرو كونستانت كتعلق بالشروط البدئيه. اوميغا كونستانت لماذا؟ لحقاش عندي موفمون يونيفورم. دونك هاد تيتا كتعلق بالتي، سي بور سولا كنديرو هنا اونتر بارونتيز تي بحال ليكواسيون اف اكس كتساوي ايكغيك. تيتا دو تي يعني كتعلق بالتي. في الفيزيك كنقولو بان هاد تيتا كتغير بدلالة الزمن، سي سا لا سينيفيكاسيون فيزيك ديالها. تيتا زيرو كتعلق بالشروط البدئية كتكون معطية ديجا في التمرين.
واش كتساوي زيرو ولا لا، ولا ما كتساوي زيرو، ولا كتساوي ان قيمة une valeur différente de zéro. On appelle cette équation بمعنى هاد المعادلة par équation horaire du mouvement de rotation uniforme lié à l'abscisse angulaire. هذه معادلة زمنية ديال حركة دوران منتظم ديال من كتوصف شنو التغير المدى ديال الافصول الزاوي. يمكن لي نلقى ديال الافصول المنحني ديال اس ديال لا لونغور ديال لاك، حتى داك لاك كيتفاري. هاد لونغل هاد الزاوية هادي من هنا حتى لهنا كتفاري، يعطينا المعادلة ديالها. هاد الزاوية هادي حتى هاد لاك هذا نقدر نعطيه المعادلة ديالو انطلاقا من الشروط اللي عندي والمعطيات اللي عندي. بسيطة كنشد هاد المعادلة هادي سيت اون اكواسيون كنضرب الطرفين ديالها في ار. ار هو الشعاع ديال داك المسار ياك، هو هذا هو ار. كنضرب في ار، في كنضرب في ار جو ديفلوب كنلقى بان ار فوا تيتا سي كوا سي اس، هي ار فوا اوميغا سي كوا سي في، حقاش شفنا ديجا بان في سي ار فوا اوميغا، و ار تيتا سي اس و ار تيتا زيرو سي اس زيرو هنا راه انديس زيرو. Et donc je retombe sur l'équation horaire du mouvement de rotation ولكن lié à l'abscisse كيركفيلين الافصول منحني، وهذه ديال الافصول الزاوي. هو في التمرين اللي كيطلب منك اما كتعطيه المعادله الزمنيه ديال الافصول المنحني ولا ديال هاد الافصول الزاوي. اس زيرو شنو هو؟ سي l'abscisse curviligne du point M0 à la date T0 كيساوي 0. و V c'est la vitesse linéaire. غادي déjà donc le système international unité c'est mètres par seconde ou la seconde moins Z. Cette équation représente une deuxième expression de l'équation horaire à l'abscisse curviligne. Donc on va faire واحد جوج ديال الامثله التطبيقيه، كاين واحد بالفرنسيه وكاين واحد بالعربيه. Donc je vais lire. Donc un disque de rayon R, un disque بحال السي le rayon c'est 10 cm، هذا خصنا نحولو للسيستم انترناسيونال المتر، tourne 30 دوره في الدقيقه. هنا عندي لو طون خصني نحول لو سكوند لا سكوند بليتو، وعندي هنا 30 دوره، يعني هنا في كنجمع الدوره راه كنمشي لمن كنمشي لا فريكونس كنمشي لا بيريود. autour d'un axe passant par son centre d'inertie. Donc le centre d'inertie راه شفنا le centre d'inertie بالنسبه لمركز القصور. Donc question 1, calculer la période et la fréquence de ce disque. اذا توجور هنا عندي هذا الشكل هذا، توجور غنبقى محتفظ انا بهذا. غير اللي جديد عندي ار هو 10 سنتيمتر، وهذا لو ديسك كيدير 30 دوره في الدقيقه. يكفي ناخذ واحد النقطه ياك ونشوف كيقول لك 30 يعني دوره في الدقيقه، يعني كيدير الدوره الاولى الدوره الثانيه، وانا غير كيبدا يدير الدورات كنبدا نشغل الكرونومتر كنلقاه كيدير 30 دوره في دقيقه. كنا حنا شفنا المفهوم ديال لا فريكونس المفهوم ديال لا بيريود. دونك باش نلقاو لا بيريود سيكو لا ديفينيسيون ديال لا بيريود. لا بيريود هي المده الزمنيه التي من خلالها كينجز الجسم الصلب دوره، يعني دوره واحده. هنا عندي 30 دوره، دونك هنا كندير لا ريغل دي 3، عندي 30 تور كتمثل 1 مينوت. هاد لي مينوت كنحولها للسكوند يعني 60 سكوند، وكندير لا ريغل دو 3 باش كنحسب ان سول تور شنو هي المده الزمنيه المقابله لها اللي هي كتغوبريزونتي ليا لا بيريود. لا فريكونس سي ريان دوطر كو دونك سي لانفيرس مقلوب. دونك جو تروف ça كنلقى هذا اوتوماتيكمون. Question 2, calcule la vitesse angulaire. La vitesse angulaire c'est quoi? C'est oméga du disque. ما قاليش la vitesse angulaire instantanée، قال angulaire وسكت، ça veut dire c'est la vitesse moyenne. Donc oméga c'est delta theta sur delta t. Donc خصني نحدد delta theta ونحدد delta t و je vais calculer la vitesse angulaire. On déduire la vitesse d'un point M situé sur la circonférence du disque. On va à la troisième question, calculer la vitesse d'un point N
situé sur une circonférence. Donc avant, bon,